بعد ما شفنا المرتبة الثالثة والثانيه، نروح نشوفوا المرتبة الاولى وال number 1 تاع هذا الاسبوع. oui عمر، كيراك داير؟ ça va شوية ولا مازال شويه؟ ولا حتى القهوة تاع العشيه؟ راك مليح، على بالي والله. merci beaucoup كولو عمر خويا، غادي اني حشمان منك خويا، كثرت عليك. شكون راه premier هاد السيمانه؟ هذاك الاخر تاع البحر وكاع، كانت لابسه la robe blanche، واه كانت شابه تما، واه تامش عقلك. لا لا، شباب كليب، لا fort fort fort، clip شباب يا عمر، ربي يحفظكم خويا. واه خويا الله يحفظك. بلا ما نطول عليكم، و normalement راكم عرفتوا شكون اللي راه في المرتبة الاولى وال number 1 تاع هاد السيمانه، سميرة لوران. بعد ما شفنا المرتبة الاولى وال number 1 تاع هذا الاسبوع سميرة l'Oranaise. Dédicace كاع الناس اللي راهم يتابعوا فينا عبر la page تاعنا باهيه Top 10 2018، اللي راهم يراسلونا و les messages تاعكم راهم يوصلونا. شكرا الناس تونس اللي راهم يتابعوا فينا و les messages تاعكم راهم يوصلونا خوتي. ناس تونس، المغرب، الجزائر، 48 ولاية خويا، ناس عنابه، ناس الجزائر، ناس وهران، ناس مستغانم، وكاع الناس اللي راهم يتابعوا فينا عبر la page تاعنا. Dédicace نصر الدين المدعو كارلوس، خويا كارلوس، نصر الدين شارك داير فيها عقل عقل. Dédicace لصالحه القطة على حساب ما عمر راه كاتب لي هنايا، صالحه القطة وناس الفيسبوك. هاو قطة اختي، ما لقيتيش تسمي روحك صالحه قطه؟ ها صالحه قطه، انا على الشيطان اختي، بدلي الاسم، retirez le nom، retirez le nom، modifiez le nom et retirez le nom. هاك صالحه القطه، هانا على الشيطان اختي. و dédicace لاختنا الهام بلاوي، والله يرحم استاذنا وشيخنا بلاوي الهواري. و dédicace كاع الناس اللي يتابعوا فينا، كاع نقول لكم نبغيكم، وانا راني نقولها لكم شخصيا عماد قديد من حصة الباهيه Top 10، نبغيكم ونموت عليكم وراني مغبون في حبكم. انا هذا هو جديد تاعي تاع السيمانه. نروحوا نشوفوا الترتيب ونعاودوا نرجعوا.